النهارده احنا في العاصمه لندن، لان العاصمه فيها حاجات مختلفه، العاصمه فيها الحاجات الجديده. النوم والعيشة جوه كبسولة هو شيء منتشر في قارة آسيا. أماكن كتيرة هناك بتوفر لك غرفة على شكل كبسولة. النهارده هاخدكم في جوله لحاجه اول مره تيجي لندن، وهي الكبسولات. هنعيش جوه الكبسوله. اول حاجه معاك الكارت ده هو اللي بيدخلك الغرفه. تخش بقى تلاقي السراير دي كلها. مبدئيا كده الغرفه صغننه محندقه يا دوب على قدك بالظبط، يعني انا لو دخلت الكاميرا جوه يعني مش هيبقى فيه مساحه اصلا لينا احنا الاتنين. فدلوقتي الكاميرا بره وانا قاعد جوه، يعني ده المنظر. شوفوا انتوا بره وانا جوه. يعني خلينا نخش كده ونقفل على نفسنا خالص. دي كده الغرفه من جوه. في عندك النور الجميل ده، تقدر طبعا تلعب فيه من هنا، تغير فيه بقى حسب اللون اللي انت عايزه، احمر، ازرق، موف، اخضر، كل الالوان موجوده، تلعب فيها براحتك. وهنا عندك فيشتين وعندك 2 يو اس بي، تقدر تشحن بقى موبايلك او اي حاجه انت عايزها. بتاخد جوه الغرفه في لحاف، تاخد مخده. دي تعتبر ارخص غرفه في لندن، او ارخص مكان ممكن تنام فيه في لندن. سعر الغرفه دي 30 جنيه استرليني. صغننه جدا، او زي ما بيتقال عليها هي كبسوله، انت قاعد جوه كبسوله. الفكره ان انت هنا عندك كذا حاجه شيرد. فانت اصلا الروم دي نفسها او الغرفه نفسها الكبيره انت بتشير مع ناس تانية كتير، فيمكن دي سلبيه. طبعا انا ما بحبش اصلا الهوستلز، اللي هو نظام ان انت تشير روم مع ناس تانية. انا ما بحبش ده، ان انا ما برتاحش. مفيش خصوصيه لان انت تبقى نايم جوه هنا وقدامك الناحيه التانية ناس نايمه، فطبعا غالبا هتبقى عايش ان انت قافل الستاره. بس يعني خلاص بقى، الستاره دي هي حاجز الصوت، مش هتعرف تتكلم في التليفون مثلا. وبعدين احنا ما شاء الله يعني صوتنا عالي في التليفون، فاللي هو اي مكالمه لمصر الناس كلها تصحى. وانا الحمد لله اخترت توقيت معين للتصوير، اللي هو الناس كلها اللي قاعده هنا خرجت، يا اما حد في الشغل يا اما خرجوا يتفسحوا في لندن. فده افضل توقيت، يعني غير كده ما كنتش اصلا هعرف اصور. اعتقد الفتحه اللي فوق دي فتحه تهويه، وهنا تحس ان في زي فلتر شغال او في مروحه شغاله بره عماله بتفلتر الهواء. وطبعا لان هنا في كذا حد نايم، فالنفس ومش عارف ايه والكلام ده كله. في نفس الوقت الحاجات دي كلها كانت مقفوله وقت الكورونا، طبعا ما كانش في حد يجي هنا وقت الكورونا، مفيش الكلام ده. في حاجات موجوده، في لوكر بره هنا تقدر ان انت تحط فيه الشنط بتاعتك لو معاك شنط، لان انت مش هينفع تحط اي حاجه جوه المكان. في هنا جنب السرير كل الحته دي تقدر تحط فيها عليها بقى حاجات. انا مثلا حاطط الميه، حاطط الموبايل، حاطط مش عارف ايه. فكل دي مساحه تقدر ان انت تستخدمها. هي طبعا مش افضل حاجه، بس يعني شغاله. في قاعده برضه ممكن تقعد عليها، بس لقيت يافطه مكتوب عليها ممنوع انت تاكل او تشرب عليها. هتقعد مثلا على تليفونك، هتقعد على اللابتوب. في طبعا حمام، الحمام شيرد، فانت بتشير الحمام مع ناس تانية، يعني كذا حد طبعا بيخش نفس الحمام. طبعا هو حاطط لك رجالي حريمي لان هو شيرد، اي حد موجود بيخش. دي هنا كلها سيشوارز ومرايات، ده الحوض. وفي هنا غرفة شاور، فتخش الغرفة تاخد الشاور بتاعك. في 1 في 2 3. ودي الحمامات. الحمامات انا صراحة بالنسبة لي نضيفة، يعني فكرة ان انت تبقى اصلا حمام شيرد مع ناس تانية وبالنظافة دي، لا هم محافظين على نظافة الحمامات. طبعا في اوبشن ان انت تطفي النور، الدنيا كلها تبقى ضلمة، او تنور النور. طبعا بالليل ده بيطفي، بس احنا دلوقتي الصبح فبراحتنا. كل غرفة فوقيها غرفة. ازاي بقى ده بيطلع من هنا، عنده سلم اهو يطلع عليه يخش الغرفة بتاعته. طبعا ان هم قريبين جدا من بعض، انا متخيل ان اي حركة فوق تحس بيها تحت. فانا بالنسبة لي الحاجات اللي هي نظام الهوستلز ما بحبهاش. احب دايما يبقى عندي غرفة خاصة بيا، لكن ان انت تبقى سرير بينفذ على السرير التاني ومش عارف ايه والكلام ده انا ما بحبوش.
طبعا ما ينفعش الواحد يجي لندن ويرجع ايده فاضيه. وبس دي كانت جوله سريعه النهارده داخل اول كبسوله هنا في انجلترا في لندن، وان شاء الله ممكن بقى نروح اليابان بعد كده، نبقى نجرب بقى الكبسوله اللي في اليابان، وانتظروا بقى شويه فيديوهات من انجلترا. وطبعا لو عندكم اي افكار عايزين تشوفوها من انجلترا، حاجات انتوا سمعتوا عنها او حاجات غريبه ما شفتوهاش قبل كده، اكتبوا لنا في الكومنتس. واللي مش متابعني على انستجرام يتابعني على انستجرام. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. لا ثواني خليك معايا ثانية. جينا هنا على البحر في مدينة اسمها ويزنسي عشان نودع زيجي. جينا هنا مدينة ويزنسي، هي حوالي ساعة ونص من عندنا، يعني مش بعيدة قوي، عشان حماتي ساكنة هنا. واحنا قررنا يعني بعد ما قعدنا مع زيجي 10 ايام ان زيجي مش لينا، يعني ما عرفناش نعمر مع بعض. مش عيب ان الواحد يعمل حاجه غلط ويقول انا عملت حاجه غلط. احنا من ساعه ما جبنا زيجي واحنا بنحاول ان احنا نتاقلم معاه في البيت ونتاقلم مع ان في حيوان في البيت، لكن الموضوع ما كانش ماشي. يعني حاولنا بس ما عرفناش. محتاج رعايه بطريقه غير طبيعيه، يعني عشان فعلا تحافظ على حيوان محتاج ان انت ترعاه اكنك معاك بيبي صغير طول الوقت، محتاج ان حد يبقى عينه عليه. فيوسف طبعا هو اكتر واحد كان مرتبط بيه، كان بيلعب معاه شويه، يقضي نص اليوم معاه، وبعد كده يوسف عايز يلعب شويه مع نفسه، عايز يعمل حاجه، عايز يخش الاوضه بتاعته. فما بقاش في اوبشن ان في حد يرعاه 100%. انا شخصيا عندي شغلي، مراتي مثلا عندها حاجات بتعملها، فمفيش حد هيقدر يديله الوقت الكامل. فمن الاخر كده اكتشفنا ان الكلاب مش لينا. فامبارح قعدنا اتفقنا مع يوسف وهو مقتنع تماما ان هو برضو مش حاسس ان الموضوع ده ليه. فحماتي بقى قالت انا هاتولي الكلب، فجبنا لها الكلب، وجبنا بقى يوسف مخصوص عشان ايه يعني يودعه كده، وفي نفس الوقت بقى نفسحه ونروق عليه وكده. فجبنا فيش اند شيبس، اكلة سمك مقلي كده، وقعدنا على البحر وبس. مع السلامة يا زكي. سلام. حاجة مهمة، الناس اللي يعني عجبك الفيديو تفاعل، ممكن تعمل شير، توريه لاصحابك، تعمل لايك على الفيديو نفسه، ده بقى هيساعد الفيديو ان هو ينتشر. لو مش مشترك في القناة على اليوتيوب اشترك، لو مش مشترك في الصفحة على الفيسبوك اشترك كده يعني. سلام.